السلام عليكم، شلونكم اخواتي؟ اليوم جيناكم فيديو جديد. فيديو هو لعبة عقارات بيوت، يعني ببيع بشتري بيوت وببيعهم. بس الفيديو هلا مبلش من اول اللعبة، يعني لسه ما معي مصاري حتى اشتري بيوت، يعني لسه عم بشتغل انه بتنظيف البيوت. خليكم مع اللعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيتي اول شي، انا عندي هون بيتي، منطقة حلوة هادية. اخذتكم هيك دورة حوالين البيت. هو البيت لسه بده تنظيف، يعني انا هلا هذا بدي اظبطه البيت، انظفه واشتري اساس جديد وابيعه. عندي هون مزرعة، اربي هون دجاج حلو، باركة هين بالصيف عالمية. لسه البيت بده تظبيط، يعني حالة مكركبة. بسم الله، خلينا ندخل على البيت. شوفوا هون لسه البيت يعني بده تنظيف وتظبيط. خلينا نشغل الضوء. عندي هون الغرفة، الغرفة، الغرفة هون ما هي غرفة، هاي مشان السيارة، بحط السيارة يعني مستودع بالسيارة. خلي يسكر خلص. عندي هون المطبخ الأمريكي، مطبخ صغير. عندي فوق هون غرفتي أنا. هذا الشخصية اللي هي أبطال صوت. هون هلا بدي انام لي شوي، يعني اريح، عندي شغل لانه هون صار الليل. عند بنام وبفيق بصير الليل، بدي ارجع انام وفيق عشان يصير الصبح. افتح شوي البلور، ما يفتح هذا لا. المهم هاي غرفتي. عندي هون حمام صغير، وهون مثل مطبخ صغير بس. هاي الغرفة الكبيرة. عندي هون مثل مستودع صغير. هذا هو بيتي. هلا انا هذا عم بظبط بالبيت، بشتغل فيه مشان اظبطه وابيعه. هلا انا مقيم فيه هون، عايش. هلا رايح بدي اشتغل، بشوف لي شي وظيفة اشتغل فيها، شو ما تكون. هاي لقيت وظيفة هون. هاي شو عنده هون؟ في بيت، في صاحب بيت بدي يبيعه، بده تنظيف وبدي ابيع منه شغلات البيت لانه بدي يبيعه. بنروح بنشوف الوظيفة. هلا حاليا انا عم بشتغل تنظيف بيوت، بشغلات ما هي لازمة ببيعها هيك لبين ما اجمع مصاري، وبعدين ببلش بشتغل بالعقارات البيوت، اشتري بيت وابيعه، اظبطه يعني وابيع بيوت واشتري بيوت. شو هالبيت هذا كتير وسخ، فينا نطحطح. شوف من ورا. هذا الزلمة صاحب البيت عم بقول لي بدي ابيع البيت، بس بدك تنظف لي اياه وبيع لي الشغلات اللي ما هي لازمة لاني بدي ابيعه. قلت له ابشر ابشر بالفزعة. ما هو بالفزعة، كل شي بحقه، يعني انا عم بشتغل ببلاش. خلينا ندخل على البيت نشوف جوا. يا لطيف شو هذا؟ دبين ما دبين، خربان الدنيا هون. اي هون اوضة نظيفة. البيت يعني كتير متوسخ. هون دخل حيوان على البيت، شوفوا دعسات الحيوان. مو مهم، هلا علينا من نحن ننظف ونبيع الشغلات اللي ما هي لازمة. يا رب بسم الله. خلينا نجمع الوسخ. هون نشوف في عندنا. خلينا نشوف شو بده ينباع، خلينا ابيعه. بلا كبه على الفاضي. والله شوفي شي بينباع بيعه، بتحسن تبيعه بيعه. خلينا اطفي التلفزيون صرعني. حلو. شوفي هون شي بنباع لازم ابيعه، يعني الشغلات البسيطة، يعني مو الأساس البيت، انه شغلات بسيطة. شو بنباع بحسن ابيعه. شوفي شي بنباع. أخي البيت كتير وسخ. يعني هو في شغلات اللي لا تبيعهم ما بحسن بيعهم يعني، بس الشغلات ما هي لازمته. خلينا ننظف، نلم الوسخ. هون داخل حيوان، يعني هاي دعسات حيوان، سنجاب، ضفدع، شو هاد؟ خلينا ننظف هون. اخي مجبورين نشتغل هيك شغل حتى اجمع المصاري. شوفوا هون عندي بالزاوية فوق 1990. كل ما بشتغل اكتر وبنظف اكتر وهذا بزيد، وببيع شغلات. يعني قال لي بيعهم وخذ حقهم لك، خذ الفلوس لك. قلت له انت كريم ونحن نستاهل. طبعا شغلات يعني بسيطة. نظف لي البيت على السوا. يا اخي شو هالحيوان هذا اللي داخل هون؟ شوف بحسن بيع هاي، بيعة بيعة، كل شي ببيع، كل شي بحسن ببيعه ببيعه، لانه هو خلص بده يبيع البيت الزلمة. شوفوا فوق عم بزيدوا المصاري، زيدوا الفلوس عندي. خلص هون ما بدي احسن ابيع شي، احسن ابيع لا. رجالي هاي لمحلة. شو هون بحسن بيها كمان؟ شو كمان؟ شو كمان؟ شو كمان؟ ما اقدر ابيع شي. هون في شي مبين عندي بدي ينباع، بس ليش ما بحسن اشوف. المهم خلينا ننظف اول شي. كيف على خلينا نشيل حتى التلفزيون على الزيق، ننظف وراه. اخي هذا الحيوان اللي داخل هون مخرب الدنيا كلها. مكانه كويس. شو ضل؟ ما ضل شي. هذا أقدر أبيعه، إذا أقدر أبيعه خلينا أبيعه. أقدر أبيعه. يا أخي شوف الدبين والحشرات هون مليان. خلاص. أي نظف البيت شوي. وين في ضل شي؟ ضل شي مكان وسخ. ضبط كل شي مكانه. خلينا نحط السيفة هون. ضل في مكان وسخ، عم فرجيني انه في مكان وسخ. يلا خلينا ننظف برا اول شي. حط لها هي هون مكانها. كب لي الوسخ جوا. ايوه النظافة من الايمان يا اخي. هذا الكتاب شو عم بسوي هون؟ انت مكانك هون يا حبيبي. خلاص. هاي الشحاطة شو تسوي هون؟ هاي شاطة تسوي. تعالي انتي. حلو. شو ضل في عندي؟ بدي تنظيف هون الأرض. هاي نظفنا البيت تقريبا كله، يعني ما بغي غير هون. نضل ننظف هون ونرتب الحمام. وين في ضل هون؟ نظف الجيم. يا اخي هاي والله جننتني. والخلاص تعالي تحت، والتعالي خلاص. ها نظفناه خلاص. ها سكر البلور. سكره عشان ما يدخل وسخ. رجع هاي لمحلها، الشمع لمحله. كل شي لمحله. شو بالأرض هاي؟ خليها هون، خليها هون. هاي رجع لي اياها محلها. شو هاد؟ ايوه خليهم ما تسعون. ايوه هاي تعبي فيها الشغلات هدول. هلا مو مشكلة خليهم. شو ضل هون عندنا؟ ما ضل شي. شيل الوسخ يا رب. طب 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 طب. شوف لي هاي، شيل لي اياها، زبط لي اياها، حط لي اياها هون. خلينا ننظف برا هون. يلا ما بقى شي البيت ها خالص. شو ضل عنا؟ حاليا تقريبا ما ضل عنا شي. شو في هون جوا بده تنظيف؟ البيت هون منظف فوق تحت لا يوجد شيء. شو اللي يا اخي؟ شيل لي اياه من وجه، حط لي اياه هون خلص على الزاوية. هون البيت في شي بده تنظيف. وين؟ خلينا نطفي هاي عشان ما تصرف كهرباء. هذا الكرسي مالي كله مالي شايفه. نظف يا حبيبي نظف. خليني ابرك شوي، تعبت، بدي اخذ لي راحة شوي. شو ضل عنا يا اخي بالبيت بده تنظيف؟ شو بضل؟ شو ضل؟ شو ضل؟ يلا نشوف. في ضل بده شي تنظيف. الجام. يا اخي يا اخي. ايه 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 ايه. خلاص نظف. شو ضل عنا؟ هذا الجام الأراضي، هذا الجام الحلو منظف، هذا الجام منظف. وين ضل عنا في شي لسه؟ بنروح على المطبخ بناخذ نظرة، شوف يمين شمال فوق تحت كله منظف. أرجي منظف. جوا هون، هون في شي بده ينباع، بدنا نبيع شغلات. هاي الشغلات البسيطة بدي قال لي بيعها، قال لي ايش ما بتحسن تبيع؟ قال لي شو ما تحسن تبيع، اعطاني ال okay يعني زلمة. ضل عنا شي هون؟ شوف برا في شي. هاي البيت خالص يعني تقريبا ما ضل شي، بس في عم يعطيني شي انه بده تنظيف بس ما بشوف وين. وين شي بده تنظيف يا اخي؟ والله ما في شي، ماني شايف شي انا. شي بده تنظيف ماني شايف. هاي البلور بده شي؟ لا لا لا. الغزن. اها شوف وين هون. ماني منتبه عليها. اها ماني مبين. هذا الحيوان اللي داخل مخرب هون هلكني يا اخي، تاساته ما بتخلص. شوف شوف مثلا طلع شو مسوي على الباب. طب انا هذا شلون بدي اشوفه؟ هلا هون بوي شي بده ينباع وخلص. البيت هلا بنعد وتنظف. في شي هون بده ينباع. شوف بقى شو بده ينباع. شوف بقى شو بده ينباع. شو عندي بده ينباع؟ طب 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 طب. اها هون بتكون خلصنا هذا البيت، نظفنا وبعنا الشغلات الخفيفة منه. هاي يكون ربحت 6300، يعني منيحة. بنظف لي كم بيت وبعدين بحسن بشتري بيت وبتاجر بالبيوت. هون شو بده ضل عنده؟ لسه في تنظيف. وين؟ وين في تنظيف؟ لسه بقول لي في شي بده تنظيف يا اخي. وين؟ طب طب الباب؟ طب فوق تحت؟ طب اها شوف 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 الحيوان وين طالع. طب انا بدي اشوف كل هالشي. طب ها خلاص. طب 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 طيب شي هون خالص. طب هون في عليه علامة استفهام. ها شوف الحيوان، شوف طب شوف وين داعس. طب طب في ضال شي هون. طب هين خالص. طب هيني خالص. هون بكون خلصنا بتنظيف البيت. اخذت 6350، منيحة. يعني بنظف لي كم بيت كل يوم، بنظف لي بيت بيتين، باخر الشهر بشتري لي شي بيت وببلش ببيع وبشتري. هون بكون خلصت. تنظيف البيت مثل ما شفتوا. اللعبة هي حلوة، بس هي كيف بتصير أحلى وقت بشتري بيت وبساوي الأساس أنا على كيفي، يعني بعمر وبساوي وبظبط وببيع البيت، هيك بتصير أحسن. بس حاليا أنا لسه يعني ما معي عملة كتير، ما معي مصاري، لهيك إنه لسه بتعب بتنظيف البيت وتظبيطه وهذا. بس يعني إنه يلا، إذا ما تعبت بالأول بتتعب بالآخر خالص. مثل ما شفتوا هذا الفيديو نهايته. لا تنسوا تحطوا لنا لايك وتشتركوا بالقناة. السلام عليكم.